السلام عليكم المتابعين العزاز. اليوم غنقدم معكم بوشنيخه بالطريقة اللي كندير انا بمقادير البساط، ممكن يكونوا حاضرين في كل بيت. عندنا شوية ديال النافع وحبه حلاوة، حسب معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة، معلقه كبيرة ديال النافع مطحونين ومغربلين مزيان، وعندنا واحد الخماره وواحد البيضة صغيرة، وهذيك الضويمه ديال الزعفران اختيارية اللي بغى يديرها. وتما كاين نص لتر ديال الحليب، ودرت معاه حساب شي 2 معالق كبار ديال الزبدة. صافي هادشي اللي درت. غادي ندوب هذاك الزبدة في الحليب. بعد ما درت المقادير هنايا غادي ندير واحد القبيصه ديال الملحة. هذاك الحليب الزبدة دوبتها في الحليب هي باش غادي نجمعوا الخليط، باش نجمعوا العجينة. انا غادي نعجنها باش ما يجيش الفيديو طويل ونرجع معكم. هنا بعد ما عجنتها كتكون العجينة شوية قاصحة ما مرخوفاش وتكون متماسكة. هنا غادي نشكلها على شكل كويرات ونديرها في شي بلاستيكه باش ترتاح وتبقى ما يضربهاش البرد. بعد ما غادي نشكلها كاملة كويرات غنديرها في سميتو فواحد البلاستيك ونخليها ترتاح شوية. ومن بعد غادي ندوز الوراقه نبدا نورق فيها. هنا انا بديت كنورق فيها، واخا الوراقه كتبغي اللي يعاونك يشد معاك، يكون واقف معاك ويعاونك، كتبغيش ايدك بوحدك حيت صعيبة شوية. هنايا كنورق بجوج حرابل ونقطعهم، وعاد نبدا في الثاني. كنورق كلشي. ضروري تستعنوا بالدقيق حيت ضروري الدقيق باش ما تلصقش العجينة. لو بغيتي ديرو تنشا كيدار، تنشا كيدار. هنايا بعد ما ورقت كنقسمها على جوج باش ما تجينيش طويلة، كندوز هنا نقطعها. ملي كنقطعها كنشكلها على حساب الشكل اللي بغيتو، كل واحد والشكل اللي كيبغي. ما شاركش معكم في الساعة اللي كنت نقلي فيها وداكشي حيت مشاو ليا الفيديو، كنت كنصور ومشى ليا الفيديو ملي كنت كنقلي فيها وندير فيها في العسل. هنايا انا بديت كنشكل فيها على شكل بوشنيخه، كتقطعوا ليها من الجناب دوك الزوائد باش ما تجيش غليظة من الجناب، كتقطعوهم ليها كتحاولوا ديروها باش ما تجيش ملصقه من الوسط. هنا راه ما بديت نقلي حتى كملت العجينة كاملة، كملتها في التوراق وكملتها في شكلتها على شكل بوشنيخه. عاد بديت كنقلي. هي لا كتبغي الا كان عندك العوين وحده تصاوب وحده تقلي، ولكن ماشي مشكل حتى كنكملها كاملة. عاد كنبدا نقلي فيها. واخا انا بالنسبة ليا خوتي كتجيني هذه سهلة على الشباكيه، حيت كتعاونك الوراقه وكلشي. الشباكيه كتجيني صعيبة، كنبغي نصوب كتجيني صعيبة حيت كتبغي العوين وكتبغي. هذه بالنسبة ليا كتجيني سهلة، واخا هي فيها الخدمة ولكن كتجيني سهلة. هنا هذا هو الشكل النهائي. نتمنى تكون عجبتكم، ولا عجبكم الفيديو خليوا لي لايك.